السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. الفيديو ديالي اليوم غادي يكون على الدوال الاساسيه اللي هو واحد الدرس ديال الدوره الثانيه. بيان سور واحد الدرس اللي هو مهم بزاف، اللي غادي يكون عندكم ضروري في الامتحان الوطني. يعني خصكم تكونوا شادينه مزيان، شادين كاع المراحل كاع الخاصيات ديالها كلشي. هي سهله دونك غير خاصها شويه ديال الخدمه، شويه ديال لي تكنيك والتمارين بزاف. ان شاء الله غادي تجيكم سهله بزاف. قبل ما نبدا لكم لا فيديو غادي نخليكم الانستغرام ديالي هنايا الخاص بهذه القناه، فين تقدروا تسولوني في اي سؤال بغيتو. تما فين كنسولكم ان دروس وصلتوا اليوم كذا باش نبقى هكاك اون كونتاكت معكم. دونك غادي نخلي لكم هنايا، سيروا دخلوا شاركوا فيه ودابا نكملوا لا فيديو. وكما قلت لكم الدرس ديال اليوم غادي يكون على الدوال الاساسيه. دونك نعطيكم لا نوتاسيون الاولى. بون اول حاجه غادي نوريكم لا نوتاسيون ديال الاكسبونونسيال. دونك عندنا جوج ديال لي نوتاسيون ديالها. عندنا كتكتب سواء نكتبوها اكسبونونسيال دو اكس او لا اكسبونونسيال او دي اكس. دونك هادو بجوج هما جوج تعابير ديال الاكسبونونسيال. دابا قبل ما نبداو في اي حاجه، قبل ما نبداو في هذه، دونك خاصنا ضروري من اكثر التعاليق اللي كتخرج ديال اللي كنلقى في لي فيديو ديالي، وانني كنقول دونك بزاف. انا عارفه راسي واش كنقول دونك وتحتاج تبقاو تكتبوها لي في لي كومونتير ديالكم. المهم خليت هذه اونتر غيومي حيت شفتها بزاف مؤخرا في القناه ديالي في لي فيديو الاخرانيين. كنقول بون انا كنشرح لكم الدرس وكنوريكم كيفاش ديروا حيت نتوما مركزين على هاد دونك الوغ دونك. المهم علينا هذيك كما قلت لكم اونتر غيومي. دابا خلينا نكملوا في الدرس ديالنا. كما قلت لكم كاينين جوج تعابير ديال الاكسبونسيال، كتكتبوا شكل اكسبونسيال اكس او لا او دي اكس. ولكن قبل من هادشي كلشي غادي نحاولوا نعرفوا منين جاتنا الاكسبونسيال. الاكسبونسيال جاتنا من واحد الداله اللي اصلا قريتوها في الدوره الاولى اللي هي الالان. ولكن كيفاش منين جات اولا كيفاش جات من الالان الاكسبونسيال هادشي اللي غادي نوري لكم دابا. دونك تبعوا المراحل، تبعوا طق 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 حتى الاخر. ان شاء الله غادي يجيكم ساهل. دونك ساهل. المهم علينا خلينا نكملوا خلينا نكملوا الدرس ديالنا. المهم كما قلت لكم في الاكسبونسيال ديال اكس فجاينا من واحد الداله اللي هي معروف اللي قلت لكم هي الالان اللي قريتوها في الدوره الاولى. دونك اول حاجه حنا كنعرفوا ان غادي دابا نعطيكم الخاصيات ديال الالان من حنيت غادي تذكروا حتى منهم باش غادي نخرجوا هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال. اول حاجه حنا مثلا خدينا اف لي اكس كتساوي الالان دو اكس. شنو هما الخاصيات ديال الالان؟ فوالا اول حاجه كنقولوا الخاصيات ديال الالان. فالالان ديال اكس هي متصله وقابله للاشتقاق على المجال صفر زائد ما لا نهايه. حنا اللي عارفين ان الاكس اللي كاين داخل ديال الالان خصو يكون ضروري كينتمي 0 بلس انفيني. وحنا عارفين من خاصيات ان الداله الان كتكون متصله قابله للاشتقاق على المجال ديك 0 بلس انفيني. هذه اول خاصيه، ولا اتصال وقابليه للاشتقاق. ثاني خاصيه عرفناها ديال الالان هو انها تزايديه. دونك الالان دو اكس ان تزايديه على المجال صفر زائد ما لا نهايه. الا درنا تخاصينا الطابلو ديال الفارياسيون، عندنا هنايا كتمشي من 0 بلس لانفيني، عندنا هنا اكس، هنايا الالان ديال اكس. دونك الالان ديال اكس في هذا المجال عارفينو كو تزايديه قطعا كتمشي من موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني. دونك عارفين هذه. دونك عارفين ان الاكس خاصو يكون كينتمي 0 بلس لانفيني، والالان ديال اكس راه كتنتمي لار. حيت حنا عارفين قلت لك ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس ديال الان دو اكس كتساوي لنا موان لانفيني، والليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الان دو اكس كيساوي لنا بلس لانفيني. دونك هادو هما الخاصيات العامه ديال الالان. دابا هادشي فاش غادي يفيدنا. دونك فوالا حنا درنا الاتصال قابليه الاشتقاق، عندنا متصله وتزايديه قطعا. دونك فوالا تزايديه قلت لكم هنا قطعا. دونك تزايديه قطعا على المجال من صفر زائد ما لا نهايه. الا كانت عندنا الالان متصله وقابله للاشتقاق وتزايديه قطعا فهي كتمثل لنا تقابل من صفر زائد ما لا نهايه ل اف ديال صفر زائد ما لا نهايه. دونك بما ان اكس الان اكس
عندنا متصلة وقابلة للاشتقاق على المجال صفر زائد ما لا نهاية، والثانية تزايدية قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهاية، وبالتالي فهي تقابل من المجال صفر زائد ما لا نهاية نحو اف لصفر زائد ما لا نهاية. هاد الشيء قريناه، هاد الشيء قريتو في الخاص ديال التقابل. امتى كنقولوا شي حاجه، امتى كنقولوا تقابل؟ الا كانت متصله وتزايد متصله وتزايديه قطعا على ديك على واحد المجال. الا كانت الداله متصله وتزايديه قطعا فهي تقابل من داك المجال ديالها نحو المجال، يعني الصوره ديال المجال. هذا هو اللي قلت لكم هنايا. الان اكس فاف لصفر زائد ما لا نهايه هي موان لانفيني بلس لانفيني. دونك فوالا، هذه هي صورة المجال، ومنه يعني هي معرفة من صفر زائد ما لا نهاية نحو اف لصفر زائد ما لا نهاية. إلا كنتو عاقلين على الدالة العكسية، فالدالة العكسية باش كنقولوا أن اف يعني هي تقابل فهي تقبل دالة عكسية. دونك فوالا، الآن متصلة تزايدية قطعا فهي تقابل من صفر زائد ما لا نهاية نحو اف لصفر زائد ما لا نهاية، اف صفر زائد ما لا نهاية نحو اف لصفر زائد ما لا نهاية، تقبل دالة عكسية معرفة على اف لصفر زائد ما لا نهاية اللي هو موان لانفيني بلس لانفيني. الدالة العكسية حتى هي شرحناها مزيان، واللي باقي اللي ما عقلش الداله العكسيه وكذا غادي تلقاو انني دايره فيديو في القناه ديالي تقدروا تمشيو تشوفوا. دونك خاصيه باش نقولوا ان واحد الداله عندها داله عكسيه ديالها خاصها تكون متصله وقابله للاشتقاق تزايديه قطعا، الرتابه ضروريه، ومنه كتكون كتقبل داله عكسيه. فوالا، دابا حنا عارفين ان الان دو اكس كيقبل داله عكسيه. دونك هاد الداله العكسيه هي الاكسبونونسيال ديال اكس. دونك الداله العكسيه اللي يعني اف موان 1 ديال اكس راه هو الاكسبونونسيال ديال اكس. تقدروا تكتبوا هكا اولا اكسبونونسيال اكس، يعني فوالا عندنا هكا، يعني السامبول ديالو سوا او دي اكس اولا اكسبونونسيال اكس. دونك الداله العكسيه ديال الان هو الاكسبونونسيال. بما اننا عرفنا ان الداله العكسيه ديال الان هي الاكسبونونسيال، دونك حنا عارفين الخاصيات دابا ديال الاكسبونونسيال من هذا الشيء اللي بيناه دابا. دونك دابا نكمل دابا ندوزو الخاصيات ديال الاكسبونونسيال. ندوزو دابا الخاصيات ديال الاكسبونونسيال. فالخاصيات ديال الاكسبونونسيال هما الخاصيات ديال الداله العكسيه ديال الان. دونك الداله العكسيه معرفه على موان لانفيني بلس لانفيني، يعني ان الداله اكسبونونسيال يعني عندنا اكسبونونسيال دو اكس معرفه على ا. هذه اول حاجه. عندنا الاكسبونونسيال، عندنا الداله الان تزايديه قطعا، فالداله العكسيه ديالها حتى هي كتكون تزايديه قطعا، يعني الاكسبونونسيال ديال اكس تا هو دونك الاكسبونونسيال ديال اكس حتى هي تزايديه قطعا. دونك معرفه على ا تزايديه قطعا، والخاصيه الثالثه هو كي كو سوا اكس كينتمي ل ا exponentiel de x plus grand que 0. ديما الاكسبونونسيال بوزيتيف كما خدينا الاكس. دونك فوالا هادشي غادي يبان لكم من هنايا. فهذه المنحنى ديال اكسبونونسيال دو اكس. دونك هذا المنحنى ديال الاكسبونونسيال لا الان دو اكس فهي تزايديه قطعا، يعني الداله العكسيه ديالها كتكون تزايديه قطعا. هذه اول حاجه. عندنا الداله الان الاف. دونك الداله الان فهي تقبل داله عكسيه معرفه على اف لي 0 بلس لانفيني اللي هو ار. دونك كيما خديتو الاكس من ار فاكسبونسيال ديال اكس ديما كتكون معرفه. والحاجه الثالثه فالاكسبونسيال ديال اكس بوزيتيف. كيما عطيتو اكس قيمه فكما كيبان لكم في المنحنى هنا اكس يعني ها موان لانفيني ها بلس لانفيني، يعني كاع القيم السالبه كتقدر تاخذها الداله اكسبونسيال وديما كتبقى موجبه. راه هي ديما كتكون في الاراتب، فما كتكونش هنايا ما كتكونش في الاراتب السالبه، فهي ديما في الاراتب الموجبه. هادشي علاش كنقولوا انها بوزيتيف. فهادشي باين من المنحنى ديال هنايا. دونك حنا عارفين الا كان عندنا الان اكس
كتمشي من 0 بلس لانفيني لان دو اكس انا بوزيتيف كتمشي من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. بالنسبه للاكسبونونسيال فهي كتمشي من موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني. اكسبونونسيال دو اكس فهي بوزيتيف كما قلت لكم كرواسونت. دونك الاكس ديال هذه كما كنعرفوا بما ان الداله العكسيه ديال الان فكنعرفها هي من اكس موان لانفيني بلس لانفيني وهذا هي هنا 0 بلس لانفيني. هادشي علاش كنقول الاكسبونسيال ديال اكس ديما موجبه الوغ كو الان دو اكس فهي من صفر واحد كتكون سالبه ومن واحد حتى زائد ما لا نهايه كتكون موجبه. بون فوالا هنايا منين قلنا ان الاكسبونسيال دو اكس موجبه بون فوالا عرفنا انها معرفه على ا تزاوج ديال قطعان واكسبونسيال دو اكس كبر قطعه من زيرو. هنا بطريقه غير مباشره بحال بينت لكم ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني دي اكسبونسيال دو اكس كتساوي زيرو وليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال الاكسبونسيال دو اكس كتساوي بلس لانفيني. نقدر نبين لكم هادشي من الطابل دو فارياسيون. دونك ناخذ ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني اكسبونسيال دو اكس. دونك فوالا كما كنقول اكس طونفير موان لانفيني يعني اكس كاين في هاد الجهه ف اكس طونفير موان لانفيني فكما كتشوفوا ان المنحنى قرب يتلاصق لينا مع الصفر. فها هو يعني كيبان لكم منحنى قرب يكون في الاراتب قرب يكون زعما كيساوي صفر يعني قرب يتلاصق لينا مع الافاصيل. دونك هنا يكون اكس طونفير موان لانفيني يعني اذا كان اكس موان لانفيني فكتشوفوا ان المنحنى يعني المنحنى ديال الاكسبونسيال دو اكس قرب يتلاصق لينا مع الافصول فهادشي كتكون كتساوي صفر. دونك فوالا هذه هي الخاصيه الاولانيه ديال ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني. ثاني حاجه ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال دو اكس. عاوتاني كنمشيو نشوفوا هاد الجهه دونك اكس طونفير بلس لانفيني يعني غادي في هاد الجهه فكنشوفوا ان المنحنى غادي وكيطلع دونك غادي الاراتب الموجبه يعني غادي بلس لانفيني. هادشي علاش هنايا كتساوي بلس لانفيني. بون فوالا عرفنا ان ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني ديال اكسبونسيال دو اكس كتساوي زيرو وليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اكسبونسيال دو اكس ايكالا بلس لانفيني. دونك دابا غادي نمشيو نعرفوا خاصيه اخرى اللي هي ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال دو اكس سور اكس. دونك هادي فاحنا كنعرفوا ان بلس لانفيني سور بلس لانفيني فهي فورم انديتيرميني. دونك هنايا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اكسبونسيال دو اكس سور اكس فهي كتساوي لنا بلس لانفيني. دونك هادي خاصيه اخرى ديال الاكسبونونسيال خصكم تشدوا هاد ليميت ديال limite quand x tend vers moins l'infini ديال x exponentielle de x. دونك فوالا هي فكتكون ليميت هاد الخاصيه عاوتاني هادي ليميت اخرى خصكم تكونوا شادينها. ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال x exponentielle de x كتساوي لنا زيرو. واخر خاصيه هي ليميت quand x tend vers زيرو ديال exponentielle de x moins 1 sur 1 دي كتساوي 1. فوالا بون فوالا هادو هما الحوايج الضروريه اللي خصكم تكونوا شادين في الالان اللي خصكم تكونوا شادين في الاكسبونونسيال. فوالا هادو وهذا بحال تقولوا كان درت لكم ملخص ديال الدرس ديال الاكسبونونسيال. فهادو هما الحوايج الاساسيه اللي خصكم تكونوا شادينهم واللي غادي تخدموا بهم في التمارين بزاف يعني هادو خصكم تكونوا حافظينهم صافي شادينهم فاهمينهم. حاجه اخرى عاوتاني اكسبونونسيال ديال زيرو كتساوي واحد. علاش اكسبونسيال دو زيرو كتساوي واحد؟ تقدروا تشوفوا من المنحنى هنايا فاكسبونسيال الى عطينا اكس زيرو دونك بوغ اكس ايكالا زيرو يعني هنايا بوغ اكس حيت هادي اكسبونسيال دو اكس دونك الى عطينا اكس كتساوي زيرو يعني بحال خدينا هذا يعني بوغ اكس ايكالا زيرو دونك اكسبونسيال فوالا الداله ديالها كتساوي واحد. دونك اكسبونسيال ديال زيرو كيساوي واحد. عندنا والاكسبونسيال ديال واحد فهي كتساوي لينا او. فتقريبا هادو عندهم بحال يعني بحال خاصيات ديال الاس يعني فاش كنقولوا اكس اس زيرو اكس اس زيرو ديما كيساوي لنا واحد. دونك اكس بويسونس زيرو ديما كيساوي لنا واحد و اكس بويسونس 1 ديما كيساوي لنا اكس. بون فوالا هادي نقدروا نفهموها من هاد الخاصيات فاش تقريبا الاكسبونونسيال الخاصيات ديالو بحال ديال الاس يعني الاكسبونسيال دو اكس كاع الخاصيات ديالو بحال فاش كتبغي تحسب الاس يعني بحال كنقولوا بون فوالا غادي ندوز لكم دابا الخاصيات الاخرين باش هكا تفهموا اكثر. كما سبق ذكرت لكم الاكسبونسيال عندنا نفس الخاصيات ديال الاس فغادي نوريكم علاش. بحال مثلا الا خدينا اكس اس
أس 2 في إكس أس 3 فهي كتساوي إكس أس 2 زائد 3. دونك بالنسبة للإكسبونونسيال ديال إكس، فإلا خدينا إكسبونونسيال ديال إكس فوا إكسبونونسيال مثلا ديال إيكال فهي كتساوي إكسبونونسيال ديال إكس بلس إيكال. بحال خديتي إكسبونونسيال ديال 2 فوا إكسبونونسيال ديال 3 كما خدينا تماك راه هي إكسبونونسيال ديال 2 بلس 3. دونك بحال هكا هادو هما الخاصيات، هادو هما دونك كاع الخاصيات ديال الأس كلهم كتطبقوهم على الإكسبونونسيال. بحال مثلا عاوتاني إكسبونونسيال ديال إكس سيغ إكسبونونسيال ديال إيكال فهي كتساوي إكسبونونسيال ديال إكس موان إيكال، يعني بحال هكا كما كنقولو إكس يعني نوريكم بالأس إكس أس 2 على إكس أس 3 فهي إكس أس 2 ناقص 3، نفس الخاصية. الخاصية أخرى عاوتاني اللي كاينة أن واحد مثلا على إكس أس 2 كتساوي إكس أس ناقص 2، فالإكسبونونسيال تاعي نفس الحاجة، يعني واحد على إكسبونونسيال ديال إكس فهو كيساوي إكسبونونسيال موان إكس، واحد على إكسبونونسيال ديال 2 راه هي إكسبونونسيال موان 2. دونك نفس الخاصيات اللي كتعرفوهم على الأس كتطبقوهم على الإكسبونونسيال. دونك فوالا هادو بعض الحوايج اللي خاصكم نتوما تعرفوهم على الإكسبونونسيال. فكما قلت لكم عندهم نفس الخاصيات ديال الأس، كما كنا كنخدموا في الأس غادي نخدموا في الإكسبونونسيال. دونك دابا غادي ندوزو فاش كنبغيو نحلو واحد المعادله فيها الاكسبونونسيال، سواء معادله او لا متراجحه. دونك فوالا غادي نحاول انني نشرح لكم هذه القضيه حيت غتلقاوها في بزاف ديال التمارين، هي سهله نوعا ما، غير خاصكم تعرفوا لا تكنيك اللي غتخدموا بها وان شاء الله غتجيكم سهله. مثلا دابا عندنا اكسبونونسيال ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال ديال ايكغيك، باش نلقاو الاكس والايكغيك كيفاش نقدروا نخدموا. دونك فوالا اكسبونونسيال ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال ديال ايكغيك، فالقاعده العامه هي اكس كتساوي ايكغيك. دونك الا كان بحال كتقول اكسبونونسيال ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال ديال ايكغيك، دونك اكس خصها تكون كتساوي ايكغيك. هادي باش تلقاو الاكس وتلقاو الايكغيك، ولكن كيفاش انتقلنا من هنا لهنا. فحنايا غادي نعطيكم هنايا واحد الخصائص واحد الخاصيات اللي اصلا عارفينهم على الداله العكسيه. فالا باقي ما شادينش مزيان فكنقول لكم رجعوا لها فيديو اللي بون الا مابقيتش عاقلين بزاف على الخاصيات ديال الداله العكسيه، رجعوا لها الفيديو اللي كنت درت على الداله العكسيه وباش تعرفوا ابرز الخاصيات اللي خاصكم تكونوا شادينهم. دونك فوالا انا نذكركم بهم هنايا. عرفنا في الخاصيات ديال الداله العكسيه فان اف موان 1 ديال اف ل اكس كتساوي لنا اكس، اولا اف ل اف موان 1 ديال اكس هذه كتساوي لنا اكس. حنا عارفين ان الداله العكسيه ديال الان دونك اف ل اكس كتساوي الان ديال اكس، الداله العكسيه ديالها اف موان 1 ديال اكس راه هي اكسبونونسيال ديال اكس. دونك فوالا هذا الشيء غادي نحاولوا انا نطبقوه هنايا باش تخرجوا لهاد النتيجه. كما قلت لكم اف ل اكس كتساوي الان ديال اكس، واف موان 1 ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال ديال اكس. هذه الخاصيه اللي خصكم تكونوا شادينها مزيان. دونك فوالا عندنا هنا اكسبونونسيال ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال ديال ايكغيك. حنا عارفين ان الداله اكسبونونسيال كما عطيتو قيمه لاكس فكتبقى اكسبونونسيال ديال اكس كبر قطعا من زيرو، اولا اكسبونونسيال دو ايكغيك كبر قطعا من زيرو. دونك اكس ايكغيك كينسميو بالار، دونك ديما هو بوزيتيف. وحنا عارفين ان الالان الا بغينا داكشي اللي كيكون داخل ديال الالان خاصو يكون بوزيتيف. دونك الشرط ديال الالان راه مطبق لينا في هذه، بما ان اكسبونونسيال دو اكس كبر قطعا من زيرو اكسبونونسيال دو ايكغيك كبر قطعا من زيرو. اللي غادي نديرو حنا دابا هي غندخلو الالان عليهم بجوج، يعني تولي الان ديال اكسبونونسيال دو اكس كتساوي الالان ديال اكسبونونسيال دو ايكغيك. دابا درنا والو دخلنا الالان هاد الجهه ودخلنا الالان الجهه الاخرى. الالان شنو هو اف ل اكس، اكسبونونسيال شنو هي اف موان 1 دو اكس. كما قلت لكم الخاصيه اللي غنخدموا بها هي هذه. دونك هنا عارفين ان اف موان 1 اف ديال اف موان 1 ديال اكس كتساوي اكس، الاف راه هو الالان والاف موان 1 راه هو الاكسبونونسيال. دونك يعني ملي غادي نقولوا اف ديال اف موان 1 ديال اكس كتساوي اكس، يعني الالان ديال اكسبونونسيال دو اكس غادي يساوي لنا هاد الاكس اللي كاينه هنا. تو سامبلومون حاجه ساهله. دونك فوالا يعني هي اكس كتساوي ايكغيك. فوالا حنا خرجناها دابا من الالان. من هنا ملي جات هاد الخاصيه ديال اكسبونونسيال ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال ديال ايكغيك، اكس كتساوي ايكغيك. نفس الحاجه بالنسبه للمتراجحه، الا كان عندنا اكسبونونسيال ديال اكس كبر من اكسبونونسيال ديال ايكغيك فهذا كيكافئ ان الالان ديال اكسبونونسيال ديال اكس كبر قطعا من الالان ديال اكسبونونسيال ديال ايكغيك، وهذا كيكافئ لينا ان اكس كبر قطعا من ايكغيك. كيلكو سوا اكس ايكغيك كنسمي الار كاري، ما عندناش مشكل. دونك فوالا هادو بعض الخاصيات ديال الاكسبونونسيال اللي خصكم نتوما تكونوا شادينهم بالصبوبه والتمارين. غادي ندوزو لاخر حاجه في الاكسبونونسيال، هو غادي نبينو المشتقه ديال الاكسبونونسيال. المهم
بون كاي داله فضروري اننا خصنا نلقاو المشتقه ديالها. دونك اف لي اكس، الداله اف لي اكس كتساوي اكسبونسيال دو اكس، المشتقه ديالها اف بريم لي اكس فهو كيساوي اكسبونسيال دو اكس، فهي نفسها. ولكن هذه الخاصيه ما مطبقاش ديما، دونك ماشي اكسبون اف لي اكس كتساوي اكسبونسيال دو اكس المشتقه ديالها اكسبونس يعني اف بريم دو اكس كتساوي اكسبونسيال دو اكس وكل ولا حيت دابا دونك ماشي ديما المشتقه ديال اكسبونسيال كيبقى نفسها، جوست في حاله الا كانت عندنا اكسبونسيال اس اكس. ذكروا اس اكس، ما اس اكس اس 2 ولا اكس اس زائد 1 فما كتساويش لنا اكسبونسيال دو اكس زائد 1 ولا اكسبونسيال دو اكس اس 2. علاش؟ دونك الخاصيه العامه ديال المشتقه الا كانت عندنا اف لي اكس كتساوي اكسبونسيال ديال او لي اكس، او لي اكس شناهي داله، دونك الا كانت عندنا داله هنا الفوق فالاف بريم ديال اكس ديالها هي او بريم ديال اكس في اكسبونونسيال ديال او لي اكس. دونك هذه هي الخاصيه العامه ديال الاكسبونسيال باش كنلقاو المشتقه ديالها. فمثلا بحال دابا الا خدينا اكسبونونسيال ديال 3 اكس بلس 2، خدينا اف اكس كتساوي اكسبونسيال ديال 3 اكس بلس 2، بغينا المشتقه ديالها هي اف بريم لي اكس كتساوي 3 اكس بلس 2 اكسبونونسيال ديال 3 اكس بلس 2 بريم. دونك هادي بريم في اكسبونونسيال ديال هاد اللي هي كتساوي لنا 3 في اكسبونونسيال ديال 3 اكس بلس 2. فوالا اف بريم دي اكس كتساوي هي هاد. دونك ما غاديش تكون كتساوي لنا اكسبونسيال ديال 3 اكس بلس 2، خاصنا ضروري نطبقوا هاد الخاصيه. ومنين جاتنا هاد الخاصيه اصلا الفوقانيه علاش قلنا ان اكسبونسيال، علاش قلنا ان اكسبونسيال ديال اكس كتساوي نفسها، فاذا طبقنا نفس هاد القاعده على هاد اف لي اكس كتساوي اكسبونسيال ديال اكس، دونك اف لي اكس كتساوي اكسبونسيال دو اكس الا جينا طبقناها فهذه راهي عندنا مثلا اف لي اكس كتساوي اكسبونسيال دو اكس، فالا طبقنا على نفس الخاصيه اللي قلنا هنايا فهي اف بريم لي اكس كتساوي اكس بريم اكسبونونسيال ديال اكس. اكس بريم شنو هو؟ واحد، دونك واحد في اكسبونونسيال ديال اكس، دونك يساوي اكسبونسيال دو اكس. دونك هنا منين جاتنا هادي هادشي اللي قلنا اف لي اكس كتساوي اكسبونسيال دو اكس، اف بريم ديالها كتساوي اكسبونسيال دو اكس، ماشي جينا حطينا هكاك فهي طبقنا هاد الخاصيه. دونك فوالا هادو هما الحوايج الاساسيه خصكم تعرفوا في الداله ديال الاكسبونسيال. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونعاود نذكركم بالانستغرام ديال القناه ديال هاد القناه غادي نخلي لكم هنا تدخلوا كلكم تابعوني فيه تشماك فين غادي نعاود ان شاء الله نسول لكم على فين وصلتوا وكلشي داكشي اللي كيهم القناه ديال الدروس. دونك لحد الان هذا هو الدرس ديال الاكسبونسيال، كنتمنى انه يكون كاين الاعجاب ديالكم. ما تنساوش لايك وقولوا لي كومونتير شنو فهمتوا شنو اللي ما فهمتوش، ونخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.